كان تيغدا الأربعاء 13/5/26. الكورسة الأولى كروسة رينو 1، مسافة 2700، 16 عود، prix 90,000 أورو. مخلطين واقيلا، كاينة 4 العودات هما 8 و 14 و 9 و 11. ما تبقى hongre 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 و les mâles 5 2 7 13 3 و 16. فيها poule اللي عاطين 14 12 7، deuxième chance 11 8 2 10 13. Outsider as 9 6 5 3 4 16 15. غدا هاد 14، هاد 14 والبولة واش يتلعب ولا ما يتلعبش والله ما عرفت. المهم هاد 14 انا راه ما مشكوك عندي. 14 12 مزيان، 7 مزيان، نبداو من هنا. الواحد مزيان، الجوج favori يقدر ما يجيش، 3 مزيان، 4 ما عنديش، 5 tocard مزيان، 6 ما عنديش هاد الساد، 7 مزيان، 8 مزيان، 9 في الشك، 10 مزيان، 11 ورا ال X، 12 مزيان، يقدر يربح 12 هذا بازير يقدر يربح 12 هو بازير مزيان، يقدر يعاود يربح. المهم 12 مزيان، 13 مزيان تا هو، 14 قلنا ورا X، 15 ما كاينش، 16 ما كاينش. la sélection غتكون بحال هكا، انا غندير 12 12 9 اختي قاومنا 12 8 12 8 3 3 tocard مزيان، ولا 12 8 10 3 11 5 11 5 7 1 2 3 4 5 6 7 as. واللي بغى يزيدك 14 يزيدو. Favori هو الجوج، و outsider اللي مزيانين هما هادو، كاين الواحد والخمسة ولا الواحد، المهم الواحد والخمسة والثلاثة هما ال outsider. السلام عندك سيدي 5 3 والواحد. مكاينش outsider ولا الطواكر هادو. السلام عندك، لكن غنزيدك ال neuf base quinté نديرو حق، نديرو سيدي X 8 10 5 X R، ندخلو 12 7 12 7 11 as 14، خليك 14 محاش غادي يجي 13. اش بقى؟ صافي غنديرو deuxième base quinté، غنديرو ثاني 12، غنديرو 12 12 5 12 5 8 ولا 11 X X R as، دخلو as as 13 7 14، نديرو شي عاود اخر favori 14 13 درنا 12 11 درنا 10 10 10 أسبقية ل10. 10 وعلى 14، 14 آخر عود. المهم نعاود معاكم. 14 في الشك، 12 مزيان، 7 مزيان، أولا كاع 7 أحسن من 12. بغيتو كاع تلعبو 7 وتخرجو 12 و 12، خرجو على هو 14 على برا. 8 مزيان، 10 مزيان، 13 في الشك. هنا عندك 1 و5 و3 هما الطواكر، 1 و5 و3 أو 5 إكس، وربما 9، يعني 1 و9 و5 و3. ها هو 9 راه كاسبو. هادشي اللي كاين الخوت.